الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة، أنا شد انتباهي عندما أعلن الإعلان عن هذه الكلمة أنه في هذا المسجد الذي يسمى بمسجد مستشفى عناية القلب، هذا المستشفى يعتني بالقلب عناية حسية، ونحن نريد أن نتكلم عن عناية القلب، العناية المعنوية. ولما تنظر إلى هذا المستشفى الكبير وما فيه من أدوات وما فيه من أجهزة التي قد تبلغ المليارات أو أقل أو أكثر، هو من أجل عضو واحد في الإنسان ألا وهو القلب. وهذا القلب كما أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه ملك الأعضاء، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح القلب صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وعناية الله للقلب هي ولايته سبحانه وتعالى لك أيها الإنسان. قال الله عز وجل: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. ومن أعظم عناية الله عز وجل بقلبك أيها الإنسان أن يمنحك أعظم عطاء. أعظم عطاء يمنحك الله عز وجل. تعرفون إيش هو أعظم عطاء؟ هو الصبر. الصبر ترى أعظم عطاء. البعض يظن أن الصبر مقتصر على البلاء، لا، الصبر برضه متخصص في النعماء. ولذلك جاء في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والحديث في رواية البخاري، أن أناسا من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم سألوه عطاء فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم حتى نفذ ما بيده، فقال عليه الصلاة والسلام: ما عندي من خير فلن أدخره عليكم، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله. ثم قال عليه الصلاة والسلام: وما أعطي عبد عطاء أفضل وأخير من الصبر. لماذا كان هذا الصبر من أعظم العطاء؟ لأن الحياة كلها، الحياة وجدت للابتلاء لك. قال الله عز وجل: خلق الموت والحياة ليبلوكم بلاء أيكم أحسن عملا. ولذلك جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن. شوفوا كيف أن الصبر عطاء. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك إلا المؤمن. لماذا قال في الحديث: وإن أصابته سراء؟ نعرف أن الضراء أنها مصيبة. طيب كيف كانت السراء مصيبة؟ إذ لم يعرف الإنسان قدر هذه النعمة، وإذ لم يستخدم هذه النعم في طاعة الله عز وجل، فهي مصيبة عليه. بعض الناس يجعل الله رزقه محدود، ليعلم الله عز وجل أن هذا الإنسان لو رفع الله رزقه إلى شيء عظيم قد يفتن في هذا المال. وبعضهم جعله غنيا، ولو ابتلاه عز وجل بالفقر ليش؟ لصارت مصيبة عليه. إذن الصبر نعمة وعطاء من الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل في حال الصبر: الذين إذا ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ثم قال إيش؟ بشر الصابرين. من هم؟ الذين إذا أصابتهم مصيبة، وقال كما ذكرت لكم أن المصيبة قد تكون سراء وقد تكون ضراء، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وهنا معناه إيش؟ كمال التوحيد. لأن ما أصابك إيش؟ لم يكن ليخطئك. البلاء أتى من عند من؟ من عند الله. ومن هو اللي يرفعه؟ الله عز وجل. الذين إذا أصابته قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ترى هذه كلمة عظيمة جدا، ما أحد يستطيع إلا من أعطاه الله هذا العطاء. لذلك قد نتكلم عن البلاء وممكن أننا نبتلى فلا نصبر. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم. ترى لأن الكلام سهل
وعندما يقع الإنسان في البلاء يكون يتغير، من هو اللي يثبته؟ الله عز وجل. ولذلك قال أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إيش الأجر؟ أولئك عليهم صلوات من ربهم. الله يرضى عليك. ورحمة، فيرحمك الله فيجعلك تصبر، ويكون هذا البلاء نعمة وسلوى عليك. وأولئك هم المهتدون فيهديك الله عز وجل. ولذلك يقول ابن القيم عليه رحمة الله: ما من مؤمن إلا ويصاب، وإن المؤمن أمام المصائب على 3 أحوال: إما أن يكون ساخطا، أو العبد أمام المصائب على 3 أحوال: إما أن يكون ساخطا. وش معنى السخط؟ لا يصبر، يتشكى، وكيف أتيت وكيف. حتى بعض الناس الآن يصاب بعض المرات في دين، بعض المرات في تعب، فيتسخط على الله ويقول: يا أخي إيش فيني أنا؟ كيف أني كل مصاب وفلان ما أصيب شيء؟ مع أنه قد ينظر لفلان كثير المعاصي والذنوب وهو متمسك بدين الله فيصاب أكثر، فيقول: كيف الله يصيبني ويخلي فلان؟ ترى هذا تسخط، ما يصبر. فهذا الساخط فهو لا كسب أجرا ولم يرضى بما ولن ينفعه ذلك التسخط، وهذا آثم. هذا الأول. الأمر الثاني وهو الصابر، والصابر الذي يصبر على الألم صبرا احتسابا للأجر وعدم الوقوع في الحرام. هذا مرحلة ثانية، هذا اللي يصبر، وهذا منزلتهم. قال الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون إيش؟ أجرهم إيش؟ غير حساب. تخيل إخواني الصلاة، وهي صلاة وهي فرض، تراها مقيدة بأجر 50 صلاة. القرآن تراه مقيد بأجر، الحرف بإيش؟ بحسنة إلى 10 حسنات، إذا مقيدة بأجر. أما الصبر فليس له أجر، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ولذلك الصيام الآن، الصيام عظيم لأن فيه صبر، صح؟ صبر على الملذات الحلال وهي حلال. فقال قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. الجزاء من عند الله ما ندري كم. فهذا هو مرحلة الصابر. أما المرحلة الثالثة وهي المرحلة الأعلى وهو الراضي الشاكر. انتبهوا، الراضي أنه يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه. يا إخواني، هذا الراضي والشاكر يعلم علم اليقين أن ماله وأهله وما فيه من نعم أنها من عند من؟ من عند الله. ترى الله أعطاك إياها عارية، أعطاك الله عارية بس فقط، أعطاك الزوجة، أعطاك المال، أعطاك الحياة، ويوم من الأيام يأخذها منك. فهذا يرضى، يعلم أنها من عند الله وأخذها الله عز وجل بأي بلاء كان، فعنده رضا وعنده شكر مع الرضا. فلما يأتيه المصاب يشكر الله على المصيبة ليعلم أن الناس أشد بلاء الأنبياء فالأمثل يصاب المؤمن ويبتلى المؤمن على قدر دينه، كما جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. حتى جاء في الحديث الصحيح صلى الله عليه وسلم أنه لا يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على الأرض وليس عليه خطيئة. الله أكبر. هذا الراضي الشاكر. ثم ينظر إلى من حوله فتجده ينظر إلى المصاب الأعظم فيتسلى بمصابه. يا إخوتي، أختم وأقول أنه ينبغي لهذه القلوب إذا أردنا أن يمنحها الله عز وجل الصبر، ينبغي أن نتمسك بكتاب الله وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم التي هي السعادة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إن الذين قالوا ربنا الله فقط ثم استقاموا ثبتوا تميزوا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا خوف عليهم. ثم قال الله عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إيش البشرى في الحياة الدنيا؟ لمن صبر ولمن تولاه الله عز وجل. يبشرك الله في الحياة الدنيا أن الله يلهمك الصبر في المصائب، ويلهمك الصبر في النعماء فتجدك أنك تستخدمها فيما يرضي الله عز وجل. يبشرك فيطرح لك القبول في الأرض،
يبشرك فيطرح لك البركة في الأرض، يبشرك فيجعل قلبك مطمئنا ويهديك، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. هذه بشارات الدنيا. أما بشارات القبر فعندما تأتي الملائكة فيرسل الله ملائكة لكي تقبض روحك فتبشرك بالجنة، والبشارة من عند الله عز وجل يدخلك جنة عرضها السماوات والأرض. أسأل الله العلي العظيم أن يتولاني وإياكم والمسلمين والمسلمات، وأن يلهمنا رشدنا ويقينا شر أنفسنا، وأن يجعلنا من المتمسكين بكتابه وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. كما أسأله سبحانه وتعالى أن يوفق ولي أمرنا ولي عهد لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيهم البر والتقوى، ويرزقهم بطانة صالحة راشدة، ويصلح جميع أحوال إخواننا المسلمين في كل مكان، يولي عليهم خيارهم ويكفيهم شرارهم، إنه على ذلك القدير. كما أسأله من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة والقائمين على هذا الجامع المسجد المبارك، ومن حضر ومن قال آمين، ومن سجل هذه الحلقة، أن يجري لهم صدقتها وبركتها في أعمارهم وأموالهم وذرياتهم، إنه على ذلك القدير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.